عذريني عفت رمانك وبالي جف قماش وجان بيوتي نجفي. تذكرين يوم طوب عليك الحار عند الكل يظن متروك والعب بيه أحب سؤال النهار. يا العذراء أفضلك بيد وتخدرين وأعيش اللحظة جبجب وظل ذاك الندم بالروح. ساعة الليس شبيه بتيد شي ضرك إذا في الليلة تخفى وياي وأسوي سوالت ما تجي ببال الليس. أنا تربات حضنك وأعرف اللي يرضيك غير القصب مالي شلون تشتله. ما أحب الحياية ولا شف الزاهور بالزاهورك مدلة. رايد تختبرني حظك وفاك ابن الهور حجي القصب يعرف. تعال وبيا شوق يفزز العميان، تعال وبيا شوق يشوف العميان. وانا ترسلك وعدي من يشوف سوالف الشيطان يحس بروحه من فرد. ظلوا وياي جملين ذنب في حظ. شفتك واشتهيت النار ومر بي الخدر كترين. لو يجبي النبي ما بي حيل انهار. اللي ينام بسدك يطول يا كوسر في اللي يقض رمانك يفهي يحس الدنيا بس عاقو. بذمتك لو دست بهداي يناغ الطين من تدبج عليه حفاي. صغير فقير وراضي قلت السواد بيوت وبس نتعطش ينغر علينا الماي. ظل وياي اسوي سواية العرسان ولا تحتار المسافة بيننا وبين الذنب قبصان. وعلي شد الدمع للصار هو العشق مو قوة مترهم نطب النار. انا مسوي ذنب يسوى